الجماعية رغم أنه سبق أن قاطع الانتخابات التشريعية لنوفمبر 2011. لذا يجب الإشارة أن انتخابات 2011 جاءت في خضم الحراك الذي عاشه المغرب، وجاء بعد التعديلات الدستورية لدستور فاتح يوليوز 2011، والذي قاطعناه لعدم استجابته لمطالب الحركة الديمقراطية شكلا ومضمونا، وأن انتخابات البرلمان لنوفمبر 2011 جاء في نفس السياق. والآن رغم عدم استجابة الدولة لعدد من مطالبنا، ومنها إشراف هيئة مستقلة على الانتخابات على غرار عدة دول بسبب تورط الداخلية، بسبب تعديلات الدستورية فاتح يوليوز 2011 والتي قطعناه لعدم استجابة لمطالب الحركة الديمقراطية شكلا مضمونا، لأن انتخابات البرلمان لنوفمبر 2011 جاء في نفس السياق. والآن رغم عدم استجابة الدولة لعدد من مطالبنا، ومنها إشراف هيئة مستقلة على الانتخابات على غرار عدة دول بسبب تورط الداخلية في تزييف الإرادة الشعبية، وكذلك عدم إلغاء اللوائح الانتخابية وإعداد لوائح انتخابية جديدة على قواعد أخرى نظرا لما تعرفه الحالية من خروقات، ونظرا لأهمية المجالس المحلية لارتباطها بشكل مباشر بالمواطنين والمواطنات، وعلى اعتبار أنها شكلت في المغرب مجالا خصبا لتنامي الفساد وسوء التسيير، إن أحزاب فيدرالية اليسار الديمقراطي بعد تقييمها للوضع السياسي خلصت إلى أن السبيل الأنجع والوحيد والحضاري لتغيير الوضع ببلادنا رهين بمشاركة المواطنين والمواطنات في معركة التغيير، وأنه لا سبيل لذلك إلا بانخراط الجميع في إسقاط الفساد والمفسدين الذين جعلوا المجالس الجماعية أداة الاغتناء الفاحش، ولا مشروع مكنهم من التحكم في الانتخابات. لقد عرفت انتخابات 2009 إنزالا كبيرا للمال غير المشروع وتدخلا مباشرا للدولة عبر توظيف جميع أجهزتها لتنصيب رئاسة ومكتب للمجلس الجماعي. هذا جاء في تقرير الخارجية الأمريكية الذي تم الكشف عنه مؤخرا، يشير إلى ذلك بالتفاصيل. واليوم نلاحظ أن هؤلاء الذين أدينوا بأحكام قضائية والذين لا زالت ملفات البعض منهم أمام القضاء لا زالوا يترأسون لوائح المقاطعات، ولا زالوا يستعملون الأموال بشكل مفرط في استمالات الناخبين، خصوصا الفئات المسحوقة. والغريب في الأمر هو الحياد السلبي للسلطة في التصدي لهؤلاء المفسدين، ونحن نعبر بقوة عن استنكارنا لهذه السلوكات الشاذة التي أدت إلى نفور المواطنين والمواطنات للعملية الانتخابية. إن فيدرالية اليسار الديمقراطي بمراكش وعلى المستوى الوطني عموما دخلت هذه المعركة بحماية المؤسسات الجماعية باعتبارها البنية الأقرب للمواطنات والمواطنين ضمن المؤسسات الترابية من الفساد والمفسدين، وهي جزء من أهداف مشاركتنا، لأن استعمال المال أصبح قاعدة لدى المفسدين وسترتفع وتيرته مع اقتراب يوم الاقتراع. ولذا فإننا نحذر السلطات من الاستمرار في التغاضي عن هذه الممارسات المشينة التي أصبحت مرفوقة بالعنف لتخويف الساكنة والمرشحين المنافسين بسخير البلطجية ودواوي السوابق لذلك. ونحن من خلال منابركم الإعلامية ندعو جميع المراكشيات والمراكشيين الغيورين والغيورات على مدينتهم التصدي لهؤلاء المفسدين من خلال المشاركة المكثفة
وإلا لن يتغير أي شيء وستبقى المدينة وأحوال ساكنتها على ما هو عليه. وفي الأخير نعبر عن استيائنا من السلوك غير المسؤول الذي مارسته السلطات الأمنية من توقيف وتعنيف تجاه التعبيرات والتنظيمات التي حاولت التعبير عن مواقفها خلال هذه الانتخابات، ونعبر عن تضامننا معهم ونطالب السلطات بضمان حقهم في التعبير. وأعطيكم بعض النقط في التزاماتنا.